السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. جيت اليوم وجبت لكم الجزء الثاني تاع الجولة اللي كنت درتها لكم في محل الصفا اللي جاي في دائرة قديل ولاية وهران. اللي مازال ما شافت الجزء الاول نقول لك تلقيه اسفل في صندوق الوصف ولا في اول تعليق مثبت تلقي الرابط نتاع الجولة كاملة. ما تنسوش حبيباتي اشتركوا في حساب الانستغرام تاعي اللي هو بنت الباهيه حفوظ، اللي نشارك معكم فيه des stories، des reels و des posts. وسمحوا لي بزاف حبيباتي، على بالي بلي هاد الخطرة راني مانيش ناشطة بزاف في القناة، mais لا غالب ظروف صحية، كنت مرضت شوية ب la grippe، وثاني حبيباتي شوية مشاغل. المهم ان شاء الله هاد الايامات نرجع لكم وندير لكم كاع الجولات اللي تبغوهم. واللي اول مرة تشوف قناتي نقول لكم مرحبا بك حبيبتي، نورتيني. بزيج تضغطي على زر الاشتراك، فعلي زر الجرس يوصلك اي جديد نحطه. ونرحب بكاع حبيباتي الغاليات، نقول لكم ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire وال partage، ربي يحفظكم ان شاء الله. وبالنسبة للاخوات اللي ما يعرفوش المحل وين جاي، نقول لكم في الجزء الاول اللي كنت درته لكم تلقوا فيه الطريق بالتفصيل كيفاش تروحوا وش تركبوا باش تروحوا المحل الصفا للاواني المنزلية. تهلاو في رواحكم وسلام. هاهما لا عندكم هاد les chariots نتاع الخضرة راهم 200,000. كاين هاد الموديل هنايا وكاين ثاني هاد الموديل. عندكم ثاني هاد الطوابل الصغيرة راها 90,000 والكبيرة راها 120. كاين في ال gris، كاين في الكرام، وعندكم ثاني في ال marron. عندكم هاد les tringles هنايا راهم 125,000. هاي لا لكم كي تدو زوج يحسبهم لكم 140,000. هادو les tringles اللي يجو هما لا مش عارفه لا les يجو doublés ولا لا، والله ما على بالي. هما لا كاين في ال doré، في ال argent، في البروس 125,000 100,000 و 25,000. واه كاين هكا تاع 170. هادو شوفي كي يجو دايرين. كاين عندكم هاد الموديل هنايا راه 170,000 اولا، وكاين تاع 155,000. كاين تاني هاد الموديل 155,000. غنروحو نشوفو doublé شحال راها دير. هيا لا كيما هادو في رحبه راهم دايرينهم 340,000. هذا واحد الاخت كتموين تسقساتني عليهم mais ما لقيتهمش قدامي. هذا sèche-linge اللي لصقوه في الحيط كيما اللي كارين، كيما كاين اللي ساكنين في des résidences interdit باش ينشروا في البالكون، تما هذه تعاود تبليه. وكاين اللي بغاو يديروهم في ال couloir. هذا الموديل راه 250,000 parce que هادو بال métrage، هذه فيها 80 سنتيم. وعندكم هذه تجي فيها 1.20 متر راها والله ما هي بالي ال prix، ما شاء الله شغل ال prix شوية ممحين. normalement 300,000 واه 300,000 باش ما نغلطكمش في ال prix. صايب هادو ما يتصدوش parce que la matière stainless steel. كاين هاد les tables هنايا اللي يتبليو راهم 480 كيما على البحر، ولا تاني اللي يروحوا هكا يروحوا la forêt في ال week-end. 220 واغي باش نصورها. صحيت ربي يحفظك. سما كاين هكا في ال noir وهذيك لا كرافدها في ال marron. عندكم هنايا هاد les cocottes هنايا نتاع الساب راهم 300 3,400,000. كاين 3,400,000 هادي ما على باليش شحال فيها من يطرو. هادي 6 يطرو كي شغل جاية رايحة للعرض. وهادي 3,500,000 ثاني في 6 يطرو كي شغل جاية رايحة للطول. وهادي 3,600,000. عندكم هادي كاع كيما راها 4 pièces، هاي تجي معاهم هاد la sauteuse ثاني تجي معاهم راهم 1,140,000. وكاين هادو ثاني 1,240,000. كانوا 1,240,000، ردوهم 1,140,000. هادو هنايا هكا ثلاثة، هادو كاع في رحبه. شوفوا فيهم مرميطه الصغيرة، ال moyenne، الكبيره، القدرة والكسكاس. المهم كاع في ربعه ب les couverts تاعهم. تحتانيه هذه جاية friteuse، هي فيها الشباك تاعها الدخلاني، وتجي معاهم la sauteuse. هادو complet راهم 2,900,000. وكاين تاني هاد الموديل هكا في ال vert، هادو تقولوا نحطهم ما طيب فيهم ما والو. هاد الموديل 1,500,000. وهادو هنايا هادو ماهمش جايين ال prix. المهم عندكم هاد القدرة والكسكاس هنايا 750,000. كاين هادي راها 435,000، والكبيرة 485,000. مبغيتش نروح للحانوت، des fois ما نلقاش ال prix، نقعد نسقسي الناس تقول لا هي. عندكم هذه هنايا نتاع تيفال، جاية متقال هاله تيفال original، راها 699,000. كاين هادو هادي راها 260,000، هادي 310,000. نشوفوا الكبيرة شحال راها 325,000. هاملا كاين الصغيرة هذه 300، ال moyenne 390، الكبيرة 450,000. كاين هذا الموديل هكا راه 250,000. هذه هنا في ال doré، ها ولا ال prix تاعها راها 440,000. هذه هنا حبيبتي راها 320,000، وهذه 250، هذه 280,000. كيما هادو هنايا، هادو القدرة بالكسكاس. عندكم هذه هنا راهم 750,000، هذه 870,000، هذه 795,000. هادو كاع اللي راكم تشوفوا فيهم قدره بالكسكاس. هذه تاني راها 890,000، 790. كاين هكا 720، هذه فوقها 520، toujours قدره بكسكاس. كاين هكا 840,000. نروحوا لهادو. Bon وريتكم الحاجة الغالية، نوريكم الحاجة le moins cher. كيما هادو هنايا تاع الومنيوم، كيما نقولهم les minions. عندكم هادو هنايا راهم 120. كاين هادي هنايا 85,000، والكبيرة 135,000، 135,000. عندكم les presses هنايا، هادي 175,000، كاين هادي 190، كاين هادي شابه عجبتني، بصح ما نبغيش حاجة فيها البنتوره، parce que بالحك طير هاد البنتوره. مهم كما قال لك كل واحد ولا واش يبغي. هادي 195. كاين هاد الموديل 210,000. كاين الكبيرة هنايا 310,000، ترفد 12 tasses. كاين هكا 125، كاين هكا 220. بقى لي هنا شحال راهم؟ هدروا 75. 70. هادو ثاني هنا 70. مقالي سمحيني، مقالي simple من قريش شحال داير 75. كاع هادو 75. هادو ثاني هادي 165. ثقيلة هادي شوية، هادي ماشي واه 165. هما عندكم الصغار راهم 63,000. كاين هادو هنايا 130,000، وهادي 35,000، 95,000. وكاين هادو 145,000. كاين هادو la marque هادي السي راهم 295,000، وكيما الكبيرة راها 450,000، كيما الكبيرة تاع البايله. والطاجين خويا هذا هنايا double face، هذا داير 400,000. 400,000. كاين غير هذا وكاش صغير عليه، راه كاين غير هذا وكاش صغير عليه، كاين غير هذا اختي ما كاش صغير، بصح تعاودوا تجيبوا من بعد ان شاء الله. كاين هذه هنايا هذه هنايا نتاع تيفال راها 540,000. عندكم هكا la sauteuse هادي راها 420,000. عندهم تاني هنايا هادو هنايا نتاع هادو تاع تيفال. كاين هكا تاع البايلا راها 360,000. كاين هادو هنا 540,000. هاد la série هايلة يجي فيها 3. وهذا الموديل 450. كاين هكا وهكا راهم 350,000. كاين هادو 225,000 تاني يجي فيها 3، بصح هادو جايين رقاق شوية، وهادو 560. وهذه هنايا تاع القهوة ولا تحمو فيها راها 35,000. وهادو هنايا راهم 520. ال série يجي فيه 4. هادو تاني 550. تاني ال série يجي فيه 4. تبغوا اليد تاعها هكا argent بال rose ولا بالغوج. كاين هادو 590,000. شوفوا هادو ننصحكم بيهم، شوفوا يقعدوا كيما راهم. انا عندي كيفهم، bon انا ما عنديش كاع ال série تاع 3، انا عندي غير زوج، عندي الكبيرة ولا عندي الكبيرة وال moyenne. شوفوا ما شاء الله، والله لا نطيب فيهم، ندير فيهم هكا بيشاميل ولا قاعدين لي جدد ما شاء الله. هادو تاني les casseroles عنده تاع 55,000، عنده تاع 60,000. هادو les casseroles تاع كل يوم. وكاين هادو 90,000 عمله تاني. هادو ما شاء الله، هادو تاني ملاح، تاني جماعة اللي بغوا يحكوا. كاين تاني هاد الموديل راه 100,000. شوفوا ça va جاية شوية ثقيلة، يجي بها بال couvert نتاعها ثاني هاد la casserole. كاين القصعه هذه هنايا، هذه نتاع اللوح، تكون ملومه كو عارفين شخشوخه ولا طعام ولا. هذه راها 420. كاين اللي جاية عليها شوية صغيرة راها 350. كاين هكا ثاني اللي نعجنوا فيهم راهم 45,000. وعندهم تاني القصعه كيما تبغوا تفتلوا فيها ولا تعجنوا فيها. كاين هكا عندهم تاع 50 تاع 40، كاين مفوق 40 مفوق 50، كاين تاني مقل 50. عندكم هذه هنايا راها 500,000. وهادو تاني ما شاء الله شابين. هادو اختي عندها وحده. كيما خويا هاد القصعه الكبيرة تاع اللوح شحال راها؟ هادي الكبيرة كاع، القصعه هادي الكبيرة 620. كاين هكا هادو 100,000. وهذا 55,000. هادي كبيرة 720 صحيت. وكاين عندكم هادو les boîtes تاع الزاج، هادو يجي فيهم 3 pièces. هادو راهم 200,000 تاع لوميناك. وعندكم هادو تاني، هادو 210,000 تاني يدخلوا في ال micro-ondes وينباعوا تاني بالوحدة. كاين هكا 40,000، هكا 80,000، كاين هكا الكبيرة تاني. هادو يدخلوا في ال micro-ondes. الحمد لله. هادو 130، كاين 110,000. عندكم هكا الصغيرة راها 60. والصغار هكا هادي راها 32,000. كاين نروحوا les cocottes هنايا، هادي تاع 9 يطرو راها 620,000. وهكا الكبيرة هادي راها 460,000. واه جاتك واعرة ما تقضيش. كاين هادي 590,000. شوفوا ما شاء الله شابه. ما تقضيش قول ماني مريضه صايب، ما تقضيش ما تحرش عليك. عندكم هادي هنايا تاع 3 يطرو راها 320,000. وكاين هادي نتاع 2 يطرو راها 265,000. كاين هادي 240,000. تما فيهم des marques، كاين Multi Smart، كاين هادي ميغاترون، هادي ميغاترونيك، هادي تاني 240,000. كاين هادي تاع 20 يطرو ما راش فيها ال prix. وهادي هنايا هايلة 860. كاين هذا الموديل هنايا هايلة 790,000. عندكم هذا الموديل هنايا 990,000. كاين هكا 950 وهكا 960. هادو راني نقول لكم les cocottes تاع ال qualité تاعهم مليحة. وكاين هادي كليبسو 990,000. Bon هادو كاع راهم دايرين لهم promotion. كاين هادي راها 1,050,000 تاني، هادي كليبسو هادي 1,520,000. كاين هاد الموديل كليبسو اللي يجي بيه بال ها ولا بيه بالكسكاس تاعه، جي فيه ها ولا جي فيه القدرة والكسكاس ال couvert، جي فيه الكوكوطه بالبلاع نتاعها، جي فيه la sauteuse، وتجي معاه جلده زيادة ولا. وهذا شباك تاع ال friteuse، هذا كاع راه 2,690,000. كاين هذا الموديل هنايا تاع 1,400,000. كاين هذا الموديل 1,950,000. ها voilà هذا تاني ها voilà يجي فيه صوالحه. ها voilà كاين هذه الكبيرة فيها 10 يطرو، هذه 1,620,000. عندكم هذا الموديل 1,200,000. عندكم هنايا هاد les friteuses راهم 140,000 140,000. وكاين هادو نتاع اللوح راهم 460,000. وكاين هاد الوصالات هنايا هادو راهم 28,000. هذا 40,000. كاين هادي القدرة بال couvert نتاعها، هادي بلا كسكاس 60,000. هادي ترفد 4 يطرو. عندكم كاين هكا اللي ترفد 2 يطرو ونص راها 55,000 50,000. كاين هاد القدرة هادي من la marque SDI راها 175,000. كاين هادي تاع القهوة العربية هادي هنايا راها 110,000. هادي ما طيب زعما فيها، هادي واحد يحط فيها. وكاين الكبيرة هكا 130,000. Bon تلقوا هنايا عندهم هاد المغارف تاع la crème، جراره تاع البيتزا ولا القريوش، عنده les râpes هكا تاع الزيتون، عنده هادو الصوالح نتاع la cafetière ال presse. كاين هكا هاد les louches. Bon هادو شوف شحال ال prix تاعهم، هادو راهم 25,000. كاين هادي اللي تخدموا بها la mousse تاع القهوة، عنده les fouets. شاشره مساكين هبلتهم بالمسقسيه، يا صايح حشمت على روحي بغيت نسقسي. كاين هكا 25,000 25,000. Bon هادو داري باينين، هادو داري شوف كي ندير لكم les vlogs ما نقول لكم les prix، تما يكون عندكم idée هكا les prix تاعهم شحال. وهذا هنايا 360,000. ها voilà ولا فيه الخدامة، فيه المقده، فيه هذه اللي نقشروا بها البطاطا، يجي فيها تاني المقص، فيها هاد السيخ هنايا، هايلا تجي بها ب la boîte تاعها. كاين هذه هنايا تاع زيت الزيتون ولا ال vinaigrette راها 40,000. وهذه هنايا هذه تاع normalement تاع فلفله كحلة ملح، هذه راها 20,000. هاي القابسه تاعها. كاين هكا 50,000 ديروا فيها ملح ولا les épices. كاين هكا هاد البواقي لهنا راهم 32,000 تاع لومينارك، وهكا راهم 28,000. هادو تاني كيما اللي نقولوا ديروا فيهم زيتون ولا ديروا فيهم هكا صوالح تاع التصبير. هادو هنايا كاين تاع 20 26,000 30,000. وهادو هنايا 40,000. ها ولا يجي فيه 3 pièces. نروحو هنا لل porte-épices. كاين هادو راهم 250,000. هذا الموديل 450,000، هذا ثاني 450. كاين هكا 720,000، كاين هكا 250. هذا الموديل هنا 420,000، وكاين هذا 480. هذا الموديل هنايا 600,000، هذا هكا 280، كاين هكا 600,000، هذا الموديل 280,000، هادو 490,000، هكا 492. المهم هو ال prix ان شاء الله يكون باين. هادو 450. كاين تاني هاد الموديل، هادو les jeux d'euro، كاين تاع 220 وكاين تاع 245. وتلقوا تاني عندهم هنايا القرع تاع الزيت، تاع ال vinaigrette، القرع تاع الماء، تاع ال jus، كاين 15,000، 20,000، 30,000، كل واحد وال prix نتاعه. كاين هذا 450,000، عندكم هكا تاني 450. كاين هكا 42,000 اللي تجي وحدها. وهادو هنايا هما لا راهم 35,000، وهذا الموديل هنايا راه 250,000. كاين تاني هادو les sacs اللي يدو فيهم الماكلة، هادو هنايا نتاع الشاشره. شوفوا ال prix، عندكم هاد les sacs هنايا راهم 90,000، عندهم هادو ثلاثة تاع les modèles. كاين هنايا هاد les plats نتاع ال four هادو تاع لوميناك، عندكم هاد الموديل هنايا راه 110,000، 110,000، وكاين هذا راه 100,000، كاين هذا راه 80,000، كاين هكا 85. عندهم تاني هكا نتاع الزاج هادو صغار individuel 32,000، كاين هكا 100,000. كاين هادو هنايا هذا اللي يجي فيه كاع الصوالح اللي تسحقهم في الكوزينة راهم 300,000. هما les couleurs اللي راهم فيه. كاين هكا 350، كاين هكا هاد الموديل هكا 650، هادو اللي تسحقوهم في العيد. كاين هكا عندكم هادو هنايا طواجين تاع الخبز، هذا 395,000، هذا 344,000. عندكم هادو هنايا تاع البايله راهم شوفوا كاين 210,000، 200. عندكم تاني هذا الطاجين اللي يجي ثقيل هكا 300,000، وهذا 250. كاين تاني les plats، هذا هنايا راه 35,000 وهذا 25,000، 25,000. وعندهم هنايا هاد les plats تاع 10,000، كاين هكا تاع 45,000، هذا هنايا تاع البقلاوه 10,000، كاين هكا 13,000، كاين 25، 30. المهم هما لا les prix نتاعهم. كاين هادو هنايا هاد les corbeilles هكا تاع les étages، عندكم هادي 165,000، كاين هادي راها 200. كاين هادو هنايا تاع الخضرة راهم 150,000. Le mètre les toiles cirées، toile cirée شحال متر؟ واه شحال متر toile cirée؟ كي داير؟ لا كاع هادو شحال؟ سمحيني معليش. 35، واه 25، 25، 35، 35، 35. وهادو هنايا تاع فريجيدير عندك 15، عندك 13، لا 13، 15، 30، 35 هذاك. عندك هذيك اللي منها 30، ديري فيها مغرب كشحيه صوالح هذيك. وهذه هنايا تاع خضرة، هذيك دارت 55، 55. كاين هكا تاني الكراسة تاع البحر، كيما الناس اللي تروح للبحر، كراسة هكا 270,000. خويا وال parasol عارف البحر راه جاي 280، parce que كاين الكبيرة وكاين هذه شوية صغيرة. parasol خويا شحال راه هذه دايرة 680، 680. وكيما هذه هكا تاع 620، وكيما هكا تاع البارصه هذه même هادوك اللي لهيها هادو. كاين هذه راهي 380، وراها هذه 380، هذه رخيصة كاع 380. لا كاين هذه ثاني 380. واه. كاين هذه 250. تما رخيصة 250. 250 هي رخيصة. صح، تما الاخرى كبيرة كاع اللي قلت لي عليها تاع 620. ثاني طوابل هكا ثاني تاع البحر عندكم هكا راهم 230. انا كاين هكا ثاني هاد الكراسة تاع بلاستيك راهم 125,000. عندهم ثاني هكا les poubelles 195,000. كاين ثاني هكا les plats هادو هنايا راهم 55,000. Bon هما لا كاين تاع 50، كاين تاع 40,000. كاين هكا 3 ب58. عندكم هكا كيما اللي بغاو يدوهم معاهم البحر. Même les boîtes هكا تسحقوهم البحر هكا 23,000 لثلاثة. كاين هكا 55,000 لثلاثة. كاين هذه هنايا راها 115,000 اللي تحطوا هنايا فيها البقوليات وتكبوا من على بالي بلي كاع مداري تشوفوهم في les vidéos تاع تيك توك تاع الفيسبوك انستغرام يوروهم كثرة الاخرين. في الشينوا كاين هكا طوبل هكا تاع الصغار راهم 30,000. كاين هذه 310,000، هذه جاية pliante. وعندهم ثاني الاخت اللي كتسقساتني على هاد les casiers هادو نتاع بلاستيك. Bon عندكم هاد الموديل هنايا راه 280,000. كاين ثاني نتاع 350، عندهم ثاني تاع 300. كاين هاد الموديل اللي راه هنايا اللي يجي في couloir ولا كشغل جاي présentable راه 650,000، وهاد الموديل 520. هادو 13. كاين هكا هاد les boîtes هكا راهم 35,000. خويا هذا complet هكا شحال يدير هذا؟ هذا 280 complet. 280 كاع complet. ها voilà 295. ها voilà تجي فيه هذه تاع التواليت، تجي فيه ال corbeille تاع مساسيك، هاد la corbeille الصغيرة، يجيو فيه 3 تاع les corbeilles هكا، تجي فيه هاد ال corbeille الكبيرة البنك، وتجي فيه ثاني هاد ال corbeille à linge. عندكم هاد المراية هنايا راها 350,000. المراية ولدي هادي هكا صغيرة؟ المراية صغيرة شحال خدات؟ صغيرة هادي. لا ماشي كبيرة، هاديك 350، هادي درت 70,000. غير هكا ما فيهاش صوالح يجيو معاها ولا لا؟ لا تجي هكا، تجي هكا صح. وهذا البيدو خويا اللي ينحل؟ ينحل هذا. وهذا شحال؟ 65. 65. Voilà فيه هكا في هذا الموديل المدور، وفيه ثاني في ال carré. ها مالا كاش عندهم باسينات، عندهم هكا هاد les égouttoirs هكا en plastique. كاين هادو تاع 23,000، وكاين الكبار تاع ها مالا 35,000، كاين تاع 40,000. كاين هاد المراية هنايا دير 205,000 تاع salle de bain. كاين هكا 150. عندهم هكا ثاني هاد les corbeilles تاع les étages، كاين تاع 50، كاين تاع 60، تاع 80. كاين هاد les tabourets هكا راهم 25,000. كاين الباده هنايا راهم 50,000. كاين هما هاد ال casier هكا كل واحد كيسميه، انا نقول لهم des casiers. عندكم هذا راه 650,000. ولا تجي هنايا تاع هذا اللي ديروه هنا داخل فيه طباسه تحطوا فيه المغارف فيه قطرو، وفيه هنايا هكا هاد البيبان ينحلوا، فيه تحته 3 نتاع القجوره. وكاين هذا راه 610,000. وكاين هاد les boîtes راهم 85,000. هادو تاني اللي تلايمو فيهم les jouets تاع الصغار. وكاين تاع 100,000. كاين هكا الكبار. تاع 120 150 الف. عندهم طوابل هكا، هادو تاع ديكور اللي يجوا في الصاله، راهم 160 الف. دوك نوريكم وحده. هيا لا كاين هكا في ال blanc، كاين في هذا ال modèle ال carré، وكاين تاني هكا في ال noir. عندهم هاد الجهة هنايا فيها غير ديكور. كاين هادي l'organisateur هذا تاع المكياج راه 145 الف. كاين هادي راها 80 الف، هادي اللي نديروها عند الباب، نديرو فيها المفاتيح لداخل. كاين تاني هكا 40 mille، هادو تاع مكياج. كاين هادو normalement هلا normalement حصاله تاع دراهم، هادي راها 35 الف. هلا كاين تاني هكا هادي 70 الف.